مرحبا، أنا اسمي مال الشام. يا تعملت معكم عشان فيروس الكورونا، عشان ما يجيش الشراثيم. ايش لازم نعمل؟ نغسل ايدينا، صح؟ في عنا aloe vera، كحول، لافندر. أنا يلا اعملي يا أريام. بدي. يلا اعملي اعملي. أنا خلص خلص. السكينة. ماما ماما. نعمل كحول. هاتي هاتي، خلطتها من المعلقة. نضل نحرك. ندير لقطة لافندر. نضل تتحرك. منيح منيح. زل عنا معكم.